احتفلت قوات الدفاع الجوي بالذكرى 52 لبناء حائط الصواريخ في 30 من يونيو عام 1970، والذي اتخذ عيدا لقوات الدفاع الجوي. وبهذه المناسبة عقد الفريق محمد حجازي قائد قوات الدفاع مؤتمرا صحفيا، وجه خلاله التحية والتقدير والاعتزاز لرجال الدفاع الجوي الذين قدموا أرواحهم وجسدوا أروع البطولات والتضحيات العظيمة حتى تظل راية الوطن عالية خفقة. هم خيرة أجناد الأرض، حراس السماء المصرية، أسطورة بطولية. تراهم على العهد، عيونهم لا تنام، صواريخهم حائط الصد المنيع. هم الجحيم في وجه الأعداء، لأنهم قوات الدفاع الجوي، حراس السماء، حصن المستقبل. احتفلت قوات الدفاع الجوي بالذكرى 52 لبناء حائط الصواريخ في 30 من يونيو عام 1970، والذي اتخذ عيدا لقوات الدفاع الجوي. وبهذه المناسبة عقد الفريق محمد حجازي قائد قوات الدفاع الجوي مؤتمرا صحفيا، وجه خلاله التحية والتقدير والإعزاز لرجال الدفاع الجوي الذين قدموا أرواحهم وجسدوا أروع البطولات والتضحيات العظيمة حتى تظل راية الوطن عالية خفاقة. إنه ليوم عظيم في تاريخ العسكرية المصرية، تجسدت فيه بطولات عظيمة وتضحيات جليلة، قدم فيها رجال الدفاع الجوي أرواحهم حتى تظل الرايات خفاقة، فسلاما على الشهداء. كما أتوجه بالتحية لرجال الدفاع الجوي، حماة سماء مصر وعيونها الساهرة ليلا ونهارا ودرعها الواقي، المرابضين في كافة ربوع وحدود مصرنا الحبيبة. كونوا دائما على قدر المسؤولية، وعند حسن ظن شعبكم الأبي كونوا أداة للفكر المتطور والتحديث والتطوير، وبناة للمستقبل. كونوا القدوة والمثل في ذكران الذات فداء لوطننا الحبيب. ويسعدني في هذه المناسبة أن أوجه رسالة اطمئنان لشعب مصر الكريم، إن قواتكم، قوات الدفاع الجوي، هي حصنكم المنيع ضد من تسول له نفسه اختراق سماء مصرنا الحبيبة. ونجدد العهد معكم بالحفاظ على راية الوطن عالية خفاقة. وإننا إذ نؤكد للسيد الفريق أول محمد زكي القائد العام للقوات المسلحة وزير الدفاع والإنتاج الحربي، إن قوات الدفاع الجوي ماضية في التطوير والتحديث وزيادة قدراتها القتالية لمجابات ما يستجد من تهديدات وتحديات، محافظين على سماء مصر سلما وحربا. ويشرفني ويشرف قوات الدفاع الجوي أن أتوجه بتحية إجلال وتقدير للسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة، مجددين العهد لسيادته أن تستمر قوات الدفاع الجوي درعا يحمي سماء مصر وبناة للمستقبل بفضل الله، ثم بسواعد رجالها المخلصين. إنهم رجال الدفاع الجوي، حراس السماء، حصن المستقبل.